أهل نينوى، وهسه شلونكم زينين؟ تفرحون بسؤالي لو يأذيكم؟ ما أطول عليكم، هن وحدة اثنين وبعد قد البعد ما أعتب عليكم. صحيح الماي داعش كنتوا عطشانين؟ لو ميهم عبر من جوا رجليكم. عجبكم دينهم، أنا أدري عندكم دين، وتشرف روس داعش غنم راعيكم. يا ميراث الصحابة وقبلة الهادين، من البغداد هذا الجاي يهديكم؟ ايش يعلمكم اصول الذبح بالسكين؟ وبمن يا ترى برقاب اهاليكم؟ بايعتوا خلافة دولة القذرين، لحاياهم تنشز وي معانيكم. المسيح اخوانكم بالارض والتكوين، صدق طلعوا غرب مو منكم وبيكم. سمعتوا بالنجاشي وقصته لو ناسين؟ النبي دنك خجل يم عيسى يرضيكم؟ أقلية الشبك فهموني شو مسوي، انسبت نسوانهم بربو أراضيكم، ونع حتى الجبل حال اليزيديين. شنو المشهد يضحك ما يبكيكم؟ غنموا بالغنائم والحلال الزين، من ضلع المشى وعمرو صوانيكم. ولا تخلون شيع، الشيعة مرفوضين، علي هو الخليفة وبلغوا واليكم. علي من تعتنون زيارته مراديا، وإذا ما تعتنون مراد يعطيكم. محوها اثاركم ظلتم متفرجين، هدموها الكنائس يلا شعليكم. ابو تمام شاعر تتبع الغاوين، لو ما من هدم تمثاله يهجيكم. كل هذا وقلت ما تخلى من طيبين، وادور لكم عذر من يمر طاريكم. اباوع قبر يونس هو برمشة عين، افزع ولا كان الامر يعنيكم. يونس يعني موصل ميسرة ويمين، هدمتوها الارض بالشان. يونس يعني موصل، يعني موصل ميسرة ويمين، خسفتوها الارض بالشان بانيكم. انهجمت نينوى من اجل حور العين، قبر طم الحوار ترتبط بيكم.